Okay، السلام عليكم، شكو حبايب، شو اخباركم؟ وياكم مهدي علي. اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة وحلقه جدا اسطورية. اليوم حلقتنا فضيحة امير سلو الجزء الثاني، ولكن مو وحدي، جايب وياي صديقي اليوم ليفار. اهلا ليفار. اهلا وسهلا، حياكم الله، شلونكم شباب؟ اليوم راح نشوف فضايح امير سلو، اقدم مقطع بقناه امير سلو. Yep. ف like واشتراك، كتبوا لنا شيء بالتعليقات وبس. والله بلش مهدي. طبعا شباب، قبل ما ابلش انا عفت اوغا، جبت الليفر. ليش؟ لانه اخاف انه اوغا موجود بالفيديو، فهسه احنا راح نشغل الفيديو نشوف هل اوغا موجود او لا، بس موجود ليفر وياي اللي هو ما اعتقد موجود. راح ما نعلم. اعتقد موجود. يلا خلينا نشوف. اول شوف شيء تمام. طبعا شباب، الفضيحة مال امير سلو اليوم ويا مصطفى جيم اوفر. حاليا راح نشوف الفيديو و let's go. السلام عليكم يا حبايبي، okay شباب، ما بدي اطول المقدمه. السلام عليكم. الصوت. اسمه الصوت. روح المقدمه. Okay شباب، ما بدي اطول المقدمه. زين، الفيديو ليش ظلم؟ ليش ظلم؟ ليش ظلمه؟ هو ظلم. طبعا شباب، اني انضميت لسلسلة والله؟ ماستر شباب، واني بخاف. ليش ظلم شباب؟ لا، هسه اشتغل الضوء. ها هو. او هو مسوي حركات. عجبني حلوين، فيلا let's go للمقطع. خلف الكواليس. الكواليس، okay. حلو. او نغمة مضحكة وكذا. اي عود حشاش يحشش. ايه. مصطفى جيم اوفر. هاي فضيحة الكل. وقف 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 وقف، هاي فضيحة الكل، مو بس فضيحة سلو، كل creative. لا، هسه والله creative اكو جاي يسوون شو اسمه map، بس مصطفى جيم اوفر شغل. إيه. مصطفى، في جوائز ولا لا؟ Yep، ان شاء الله. اسمه. طلع صوت مصطفى دا يحكي بمايك سماعه ملالي. اسمع. شنو هالديسكورد؟ شنو هالديسكورد؟ ارجع ارجع ارجع، الله عليك. هو رجعت. هلا ارجع في الديسكورد، اقف. مصطفى جيم اوفر. ال IP. IP ال server. ال IP مصطفى، واحد اثنين ثلاثة، ادخل. Oh my God. خلاص خلاص خلاص. انا اليوم كبير ما كنت شوف فضيحه، والله العظيم، والله العظيم ما كنت شوف وقف فوق. فضيحه. زين، هذا اللي طاير فوق امير، هذا اللي يصور منه، اعتقد هو ماخذ لقطة من لا، هذا هو امير، هذا الطاير مو امير، ذاك واحد يشبه سكنه. شبه. Plugin World Edit. اسمع الصوت. وراح نقدر ننسخ easy يعني plugin. خلف الكواليس. Guys, where are you? يا استوي تشفل تشفل. صارت كاريا وياه. اصوات هذه. بس باوع صوت ال keyboard، باوع الازعاج، باوع ال keyboard والمايك والهواء واللمه جودة. والدنيا يعني عشوائيات مو شو ما كان. اسمع الضحكه. تسليكيه للنخاع. والله راح تقعد لنا تاريخ هاي. اي تاريخ. لا بابا بابا. ما كنت ألعب، بس خطأ. سي خطأ. كركي، ضيف كركي. ترك موجود؟ مو بس. لا، كان هو fans مصطفى جيم اوفر، ولهذا السبب، شوفوا شباب، لهذا السبب كان هو fans مصطفى جيم اوفر، وحتى يقول له ضيف لنا كركي، فشوف شوف. Okay. منو اجى؟ ما ادري. ودي. انا طب تويتر نص ساعة موجود. هذا ما شنو ما اعرف منو بال server كان، ممكن حتى سامي يمكن مختلف. مسافات. ما اعرفه، ما اعرف بس أوه، مصطفى. حمودي الولد القديم. ياسين. حمودي، مسابقة شنو؟ اوه حلو والله. مم. لا، بالنهاية تدري في المسابقة شنو؟ تابع اولاني. ياسين ومصطفى وانا ارسل له، بس ذول اعرفهم، الباقي ما ذاك، ما ذاك مؤمن. ما لا، مؤمن مو موجود. فارس. اهلا اهلا. اي صدق، هذا صوت فارس. فارس هذا قدامه. باع اللعبة، يمكن هذا شباب قبل 6 سنوات، 5 سنوات. 6 سنوات. كانت إيه، اللعبة 6 سنوات. من نزلت اللعبة واي. بس والله ونسى ونسى هنا ونسى بوقتها، أويلي. شلون لعب؟ كانت ماينكرافت ترى طعمها. هذا اشهر شيء، شوف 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 راح. يدي يخوف مصطفى، يدي يخوف مصطفى، شو تحس؟ امير جاي تحس بخاطر الله. نفس شكل وين كنت تنين ينبح. يلح يلح. Okay مصطفى، مصطفى، ممكن اجي يومكم يعني؟ كان مصطفى هنا فقير، بعد استوى يمكن عنده 100 الف، فبعده يعني. لا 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 لا، داق هنا، داق هنا المليون. لا، بعدين يا ابو، وين المليون بعدين؟ المليون حجي. ما حجي، أنا هذا الفيديو سبب. قبل 6 سنوات، انت ترى هسه ب 2025، هذا الفيديو ب 2021، ايش بيك؟ والله ما داق اعرف فوق شباب. المليون اصلا. شباب، كتبوا لنا كتبوا لنا. شباب، لا لا. اوه حمودي. هذا حمودي حمودي. حمودي، تذكروه؟ يولي ذكر إيه، حمودي. ما ذكر. لا احد يسوي شيء، لا احد، لا مصطفى، ايوه. شوف يركض وراه حمودي، هم كان مشهور. خطيه. مصطفى هم كان مشهور. اسمع الفضيحة، اسمع الفضيحة، اسمع. مصطفى اعطيني game. كلفك حمودي. يقول لك كيفك حمودي؟ يقول لك كلفك ها بالصوف. والله. لا. لا شباب، طبعا الولد ما يستخدمون creative، وهاي كان تصميم مال map، وكل احنا من نصمم مابات نستخدم طور الابداع مو ال creative. راح تشارك حمودي. هو ال creative بالانجليزي طور الابداع. اسمع. انا حسيت ابن ال map اللي عجبه. يعطي دروع وسيوف. 8 بعد 2. حرف ال R. ابو نبي يرقص له، مان عليه، مان عليه بدروع diamond. لك شو الازعاج هذا؟ skin امير. هاي هم حاط skin امير، مو قلت لك انا عبالي قبل شوي عبالي امير. لك ابو المايكات. ويلي. مصطفى. هلا. طبعا مايكاتهم كلها سيئه ولا واحد زين. كلها، حتى مصطفى كلها. اي بس بتحس بذاك الوقت تحس اكو جوده، هذا المايك هيك جوده. ادري بس ماكو مايكات بذاك الوقت، بس ونسى. حرف ال R. اي يعني هسه من يحكي مصطفى ويحكي واحد وياه تحس المايك مالته جوده عالية. اسمع ولد ولد. اسمع اسمع ولد ولد. هلا. صور معي مقطع في قناتي، please please. اسمع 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 اسمع. هلا. صور معي مقطع في قناتي، please please، لا please لا. شوف. خل نكمل هذا المقطع اول. شوف شلون سلك لي. تحس مصطفى نايم نايم رايق. لا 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 لا، بس شوف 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 شوف. please. سلك له، اي سلك له. please. خل نكمل هذا المقطع اول. okay تمام. okay تمام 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 امير تمام. بس مو الحين، اكيد بعدين. بس مو الحين، اكيد بعدين. وين وقف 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 وقف. ايش راح اسوي؟ ايش راح اسوي؟ راح اخذ هاي من يطب اللقطة. امير، لا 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 لا، من راح يطب امير ال over live، بس اشوفه اجي اقول له صور معي مقطع قناتي. please. please. no. اشوف يتذكر هاي اللقطة لو ما يتذكرها. ايوه طبعا امير كان قبل ما يحكي بال يعني شلونك، كان شلونك بالشات، شلونك، شو اخبارك؟ صغير عمره هناك بيك ترى. اي هو كان يحكي بالشلونك. لا ما احب البيض. ويلي والله شباب الفضيحة. حرف ال H جو. ها صوت حمودي بو، صوت حمودي. فين ال C في؟ بس ادخل هذا إيه. دكت، مو انا ادخل دكت. مصطفى game over. ماستر كرافت يا. لا ها ماستر ابو مصطفى. قربتها يا ورع. ماستر. اصبر بس سوى. هاي كلمته مال يا ورع صار 6 سنوات لسه ما غيرها. شوف امير لازم امير يريد يحط لمساته بابا، يريد يحط لمساته. لا لازم يحط لمساته إيه. شباب طبعا ما امير هذا قاعد بمروحيه. امير شباب، امير مسولف هاي اللقطة وقايل على هذا الفيديو. امير كان بوقتها كلش فرحان، يمكن عنده من اسعد الايام بحياته. شوف حتى اسمه انضمام لسلسلة ماستر كرافت. شباب امير كان فرحان فرح مو طبيعي، يعني واي واحد ويتخيل مصطفى يفرح بس مو لهالدرجة. امشي ورا قال please please. اصبر اصبر اصبر. طرررررر. شوف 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 شوف، كان ماكو مونتاج. هو اي شيء هو, لسان. هو ما مصدق. اصبر اصبر. شوف. يا اخي والله شوف. مطلوب نسوي. يا نبدا لحد الحين. نسوي خلفية. يا أخي حتى صوت مصطفى تعبان. تروح صوت الديسكورد. شوف هاي ال like كل 5 دقائق ضاف ال like. لا شباب ضغطوا لنا like واشتراك، ما طول امير حط لكم like بالشاشة، ضغطوا لنا like واشتراك. حلوة حلوة. والله امير قدم والله قدم، شوف الاحداث قدم. شو أحداث ماكو؟ وبعدين تشوف وين صار. اي هاي نعم. روح اسوي المقدمة هنا. والله اسمع مقدمه مصطفى خلاص اسمع. مالته يقررون منه اللي واحد الى ان يبقى. شباب كانت هاي حتى بالمقدمة السلسلة، نايم. شباب كانت هاي السلسلة رهيبة. لا. والله. يلا يلا يلا. يستحي خجلان. شباب يلا 1 2 3 بس اقعدوا، لا حد يطير شباب، ارجوكم شباب. شباب شباب، لقطة صدق. خطيه ارجوكم شباب. جماعة كلكم ورا. اي جماعة حلوة يلا. امير لازم يزيد جو حتى يبين سكنه حتى هو على اساس. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم وياكم؟ فصل مايكه. حمودي والمتابعين، شلونكم شباب؟ هلا. متابعين والله يعني كان شباب. متابع هنا. إيه. سلسلة جديدة اسمها ماستر كرافت. فكرتها اشوفكم اول شيء تصميم ماستر كرافت، okay؟ الفكرة ماخذها من يعني مستوحات من برنامج ماستر شيف او توب شيف، اللي هو متسابقين يطبخون. حلو شباب، كانت الفكرة هاي للمتابعين. بوع ال diamond، والله يشتغلون، والله العظيم هي يشتغل. معوقه، هي معوقه بس يشتغل. ذاك الزمن قوية. بس يشتغل. okay، طبعا شباب حاليا ما راح اكمل الفيديو، اريدكم انتم تروحون تشوفون الفيديو وتروحون تعلقون تكتبون امير شلونك، يعني امير ما يقول شلونك. فطبعا شباب لهنا نوصل لنهاية الحلقه، اتمنى عجبتكم، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس وهاي السوالف. شباب ليفر كلمتك، مع السلامة. bye bye.